السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ اهلا بكم في قناة يوميات مبتدئة. فيديونا النهاردة ان شاء الله عن نبات او صبار الالوفيرا. في الفيديو ده هنعرف طرق العناية بايه وطرق اكساره ايه، وازاي من نبتة واحدة نقدر ان احنا نطلع منها الخلافات ديت، وهنعرف برضو ايه هي المشكلات اللي احنا ممكن نقع فيها او الاخطاء اللي احنا ممكن نقع فيها وتسبب في دبلان او موت النبات. فيلا بينا على الفيديو. مبدئيا وقبل اي حاجة، الالوفيرا مش بتحب الشمس المباشرة او العالية، على عكس الاعتقاد اللي عند الناس اللي بتقول ان الالوفيرا طالما هو صبار يبقى بيحب الشمس. لا، هو بيتحمل درجات الحرارة العالية، لكن يفضل ان هو ما يكونش في شمس مباشرة وعالية. والدليل على كده ان في اول فيديوهاتي كنت دايما بشتكي ان الورق قلب على احمر او برتقاني، كانها هتتحرق ومش خضرة زي النظام ده اللي هي نفس النبتة ديت. تمام، والسبب في كده ان انا كنت دايما بحطها في الشمس، لكن لما انا حطيتها في مكان الشمس فيها مش مباشرة، هي فيها الشمس بس مش مباشرة، لما انا عرفت المعلومة ديت ما شاء الله بقت قلبت الاخضر تاني وبقت جميلة وزاهية. وزي ما الالوفيرا مش بتحب الشمس المباشرة والعالية، برضو الالوفيرا مش بتتحمل درجات الحرارة المنخفضة او البرودة. والافضل ان هو يكون جوه البيت في الوقت اللي الجو فيه بيكون بارد جدا، لان العصارة اللي جوه النبات ممكن تتجمد وبالتالي النبات يموت. برضو الالوفيرا بتحب المساحات الواسعة، وده بيخلي النبات يكبر في الحجم بسرعة وبيطلع منها خلفات كتيرة. من مميزات الالوفيرا ان هي بتتحمل العطش وقلة المية، لكن مش بتتحمل الري الزايد. بالعكس، لو روينا الالوفيرا كتير ممكن الجذور تعفن وتموت. الكام يوم اللي فاتهم كان في شتاء كتير عندنا في مصر، يعني ما شاء الله، يعني كان مغرق الدنيا. وطبعا بما ان انا حاطه الزرع ده على السطح، فطبعا شرب ميه يعني اكتر ما يكون. فده السبب في بعض الورق. هوريها لكم اهيت. دبلت خالص من كتر المية، ان التربة مشبعة مية، فعشان كده دبلت. وشوفوا عملت ازاي. ده سبب ان التربة كلها مية والري زيادة، مع ان هي كانت رية مطر مش انا اللي راوية. تمام. ده بالنسبة للري الكتير. طيب ايه هي الاعراض اللي بتظهر على الورقة لو مش وصلها مية كفاية او عطشت زيادة عن اللزوم ونسيناها لفترة طويلة او سافرنا؟ الالوفيرا لو عطشت بتستهلك من العصارة اللي جواها اللي هو الجل، هو ده مخزن المية والغذاء بتاع النبات. برضو بتلاقي ان النبات الورقة بتاعته بدأت ترفع ومقوصة للداخل، ولون الورقة غامق ومش زاهي كده، عكس الورقة اللي وصل لها مية كفاية بتكون تخينة ومقلبظة كده وهي تكون لون الورقة زاهي. نيجي بقى لروتين الري. بنروي الصبار ده كل قد ايه؟ بنأكد للمرة التانية ان الصبار مش بيحب المية كتير، لازم نتأكد ان التربة بقت جافة، وبالتالي هنعرف نرويها تاني. طيب نعرف ازاي ان التربة جفت؟ بنحط صباعنا 5 سنتي او 6 سنتي جوه التربة. لو طلع ما فيهاش اثار لمية او طين او بواقي تربة بوجه عام، بنعرف ان على طول ان النبات ده محتاج يتروي. ومش شرط صباعنا، ممكن نحط عصاية صغيرة نختبر بها التربة على جنب او بعيد عن الجذور كده بتاع النبات بوجه عام. ومن بعد ما عرفنا روتين الري والاوقات اللي احنا هنروي فيها الالوفيرا ازاي، هنيجي بقى للتسميد. ايه هي احتياجات الصبار للتسميد؟ احتياجاته قليلة جدا، يعني حتى لو ما سمدناش مش هيحصل اي حاجة. بس الصراحة الطفرة الكبيرة اللي حصلت للألوفيرا والنبتة دي بالذات ان انا سميتها بالان بي كي. تمام. الان بي كي ده مش غالي خالص، احنا ممكن نشتري كمية كبيرة. الكمية ديت ب10 جنيه مثلا من اي محل زراعي. والتسميد بيكون مرة كل شهرين مثلا، وما نكترش عن كده. طيب التربة المناسبة للألوفيرا، بيفضل ان التربة ديت يكون صرفها عالي، المهم ما يكونش تربة طينية لوحدها. طيب ايه هي طرق تقسيم واكسار الالوفيرا؟ في طريقتين لاكسار وتقسيم الالوفيرا. طريقة عن طريق الورق، والطريقة التانية عن طريق الخلفات. بالنسبة للورق، ان احنا بنشيل الورقة منها، بنقطعها وبنسيبها في مكان لمدة يوم، يكون هي شالت منها المادة الهلامية الصفراء اللي فيها اللي هي المادة السامة، ويكون مكان القطع ده لحم، وعباء عليها طبقة خفيفة جدا بتحميها. بعد فترة بتكون جذور، لو حطيناها في تربة مباشرة او حطيناها في مي زي اي نبات عادي بنعمل له تجدير في المي، وبعدين بنحطه في التربة عادي. بعد فترة بالورقة ديت بيطلع منها ورق جديد او خلفات جديدة من تحت التربة. بالنسبة بقى للطريقة التانية اللي هي طريقة الخلفات، زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله من نبتة واحدة طلع ليت اكتر من 10 خلفات في قصيص واحد.
السبب ايه بقى؟ ان احنا بنعتني بالنبتة كويس، هتلاقيها طلعت خلفات بكمية كبيرة زي ما انتوا شايفين كده. وبرضو السبب برضو زي ما احنا قلنا في الاول ان احنا نحطها في قصاص كبير علشان تدي مساحة ان الخلفات دي تطلع، وكمان الجذور تقدر ان هي ايه تتفرع زي ما هي عايزة. وزي ما انتوا شايفين كده القصاص ده ما شاء الله مليان خلفات من الزرعة دي لوحدها، كل ده خلفات اكتر من 10 او 15 خلفة. دي مش حاجة حلوة. لازم كل خلفة من ديت او كل زرعة من ديت تتحط في قصاص لوحدها، لان كل واحدة من ديت هيطلع منها خلفات تانية. بس ان شاء الله في فيديو تاني انا هعمل لكم هفصلها لكم من بعض، لان الفيديو ممكن يكبر مني. اتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك، ولو لسه مشتركتوش في الفيديو تعملوا لي اشتراك. انتظرونا في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.